avait Ticlic معناتها اللي هو c'était notre concurrent. بعد un certain moment هما لا غالب معناتها malheureusement ça n'a pas marché، donc ils ont décidé باش يسكروا le projet نتاعهم. لقينا رواحنا وحدنا على ال marché. donc وحدنا على ال marché مش معناتها رانا اقوى وحدين، وحدنا على ال marché معناتها الاول يجري وحده، ما فماش معناتها ما فماش concurrent. بعد y avait un autre concurrent طلع عنا. احنا فيش قوتنا معناتها من غير حتى ماهيش فخره معناها، mais قوتنا اللي احنا ال relation نتاعنا مع les organisateurs، احنا on était vraiment une relation amicale، une relation ديما تلقاونا disponibles، نحكيو معاهم مش كخدمه، نحكيو معاهم كاصحاب. تكلمني نص الليل نحلك مشكلتك، تكلمني ال4 بتاع الصباح اذا كان انا فايق نحلك مشكلتك، نلقى لك حلول. تحب تبدل تصويره، تحب تبدل produit، تحب تزيد stock، تحب تنقص stock، à tout moment تلقاني disponible. ال concurrent الاخر نتاعنا اللي طلع عنا اللي هو c'était un concurrent entre parenthèses puissant. علاش puissant؟ خاطر il avait des fonds، عنده فلوس ينجم ي investi، ينجم يحط الباكو معناها limite ينجم يشري هو l'événement باش يخدم معاه، و il était prêt à faire ça. هو نهار الجمعة نهار السبت نص نهار يسكر، يرجع كان نهار الاثنين 9، معناتها انت من نهار الجمعة نص نهار حتى من نهار السبت نص نهار حتى نهار الاثنين 9 ما عندك حتى interlocuteur، تنجم تعمل حتى شيء. par contre احنا كل يوم موجودين، تكلمني à tout moment تلقاني. donc ça crée شوية قوة من شيرتنا احنا par rapport اللي هو وصلنا. راهو كيما قلت لكم وصلنا un certain moment festival Fairground، هذا c'est un festival كيما éphémère. وصل كلم l'organisateur du festival وقال له انا نخدم معاك بليش وندخل معاك sponsor ب 30 مليون، اجا اخدم معايا. قالوا لي نخدم كان مع تذكرتي. معناتها وصلنا on a créé ال relation معاهم اللي خليتنا ما عادش نخافوا من les concurrents اللي عندهم puissance فلوس، معناتها اللي هي ال puissance اللي ما عندناش احنا. donc تعديوا العوام هذاكم اللي هما العامين الاولانيين voire 3 سنين الاولانيين بال rythme هذاك نخدموا، بدينا ندخلوا في شوية فلوس، بدينا ندوروا في شوية فلوس، قعدنا ال site يخدم بال CMS هذاك. Jusqu'à en 2019, on a été approché par un fonds, un accélérateur, اللي هو Flat Six Labs. وقتها هما ils avaient une cohorte، وقتها c'était la quatrième cohorte. هو Flat Six Labs c'est un accélérateur. كل session كل cohorte ياخذ 8 startup ات ي investi فيهم، يحط فيهم معناتها ي investi فيهم فلوس، يعمل لهم un bootcamp de 4 mois كيما اللي تعملوا فيه انتوما هوني، formation management marketing، il nous met en relation avec des professionnels، يحل لنا شوية بيبان، عندهم des bureaux un peu partout في العالم العربي، donc ينجم يسهل لك انك تحل في بلاد اخرى وقت اللي تحب انت تمشي لبلاد اخرى بال à travers ال bureau نتاعهم. donc عملوا لنا une proposition، قعدنا معاهم حكينا، on a accepté l'offre نتاعهم، دخلوا معانا en tant qu'actionnaire ب 10%، حطوا معانا 200,000 دينار، 250,000 دينار، وهذيكم الفلوس ils nous ont permis باش نقدموا sur une nouvelle plateforme plus développée et plus costaud. Du moins c'est ce qu'on pensait. توا باش ندخلوا في ال dark، توا باش ندخلوا في هذا اللي كنت نحكي لكم فيه الكل، الربيع مش مس وجو مش normal. باش نبداو في المشاكل وفي العراقيل كما نقولوها اللي يعرضوك. donc تفاهمنا مع un partenaire technique طلياني، واحنا entre-temps وقت بدينا نحكيو مع ال fédération التونسية نتاع الكورة، خاطر احنا اقوى marché في تونس اليوم هو marché الكورة، marché sport. donc بدينا نحكيو مع ال fédération، ال fédération قالت لنا راهو لازم يبدا عندكم une solution déjà qui a déjà fait ses preuves، معناتها حاجة خادمه، خاطر راهو marché الكورة ماهوش تفدليك، marché كبير فيه برشا فلوس، فيه برشا جمهور، فيه برشا جمعيات، فيه برشا ناس. donc ما تنجمش انت تبيع بال système اللي عندك اليوم اللي هو كي دخلوا 2000 طاح، هذا c'est impossible. Entre-temps خدمنا bon مش quelques événements mais quelques matchs مع l'Espérance. وقتها c'était la seule équipe اللي جاوبتنا واللي قبلت باش تخدم معانا une partie de sa billetterie en ligne. Donc حطينا ساق déjà في ال marché بتاع ال sport. Malheureusement. نهارت مش نهارت، mais في الشهر اللي supposé احنا نقعدوا معاه باش نتفاهموا مع ال fédération، اللي هو الشهر تعرفوه الناس الكل، مارس 2020. Donc مارس 2020 احنا y avait prévu وقتها la grande réunion مع ال fédération نتاع ال foot. الدنيا الكل تسكرت ووقف، وقف العالم الكل وقف. وقت اللي احنا باش ندمرجوا، العالم الكل وقف. Donc هذه من اقوى les étapes اللي نعيشوا فيها احنا توا في حياتنا، معناها الناس الكل، peu importe معناها que ce soit personnel ولا professionnel. Donc احنا le moment هذايا اللي هو تلقى روحك بين ليلة ونهار marché ك الكل تسكر. احنا نخدموا بالناس، نخدموا بالعباد، نخدموا بال nombre de personnes معناها. Donc شنو تعمل وقتها؟ باش تولي تخمم باش ت pivoter، لازمك تلقى solution انك le produit نتاعك تعمل له un pivot والا tu crées un nouveau produit اللي هو il s'adapte مع الوضع الحالي. اليوم كما قلت لكم، donc احنا on est en train de pivoter. توا قاعدين on crée un nouveau produit. عندنا deux produits جدد. Le produit الاول اللي هو tout ce qui est événement en ligne. On a créé une sorte de module اللي il permet انك tu participes à un événement en ligne بالفلوس. ما تنجم ت participer لل événement هذاك الا ما تخلص، كانك باش تشري تذكره. و on est en train aussi de lancer un nouveau produit اللي هو un système de réservation pour les restaurants, les lounges, les bars، باش تنجم انت ت réserver وباش يقعد له هو traçabilité على ال client ات اللي جاو، باش ينجم ي collecter ال base de données نتاعو، باش ينجم يعرف يعمل suivi بتاع client ات وشكون يجيه ديما، شكون ي réserver وما يجيش، يعمل listing، ي classer client اتو اللي هي اليوم يخدموا فيها بالورقة والستيلو. علاش خممنا في الحاجات هذو؟ على خاطر احنا à travers تسكرتي on a constitué un réseau بتاع عباد هما organisateurs d'événements والا اصحابك les organisateurs d'événements اللي هما تحب ولا تكره في نفس ال domaine، معناتها يخدموا في un domaine، في نفس الحكايه. Donc احنا لقينا رواحنا à un certain moment عندنا un carnet d'adresses باهي اللي نجموا on développe un produit ونلقاو رواحنا en contact مع العباد concernés اللي نجموا نتعاملوا معاهم directement، اللي هما ينجموا يكونوا des clients potentiels. Donc non seulement كي صارت لنا مشكلة خممنا في شنو هو الحل، mais en plus خممنا اش عندنا potentiel من اللي déjà بنيناه ومن اللي déjà كوناه من تسكرتي depuis 2015. الزوز حاجات شنو هما؟ الحاجة الاولى كما قلت لكم le carnet d'adresses و le relationnel مع العباد اللي تعرفنا عليهم و les organisateurs و l'entourage هذاك الكل. والحاجة الثانية هي l'expérience اللي تعرفها على ال marché التونسي. Donc اليوم هذا هو معناتها concrètement en phase de crise شنو لازمك تعمل؟ لازمك ما تسلمش، ما تخش تقول je baisse les bras، ça y est انا توا تسكرت الدنيا، قوم نبكي نشد راسي ونقول ça y est. مش معناتها راهو ما تدبرمش واحنا قويين وما صار لنا شيء، لا لا، دبرمنا وهبلنا معناها، مش لعب. يعطيكم الصحة.